دابا حنا راه طلعت من هنا ما شفتش هنا واش كيوقع هنا ايوا صافي راه مزيانه. السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. مرحبا بكم مره اخرى على قناه شيوا الطاري. كما شفتوا درت معكم ضبيره في البحر، شاركت معكم النهار ديالي في البحر بعض اللقطات فقط. وانا غنصايب معكم دابا البرجر اللي ديت للبحر فكيجي رائع وزوين. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. اليوم ان شاء الله غندير معكم بان برجر كيجي رطب كيجي ساهل زوين. نديرو لوليداتنا البحر همبرغر ولا شي حاجه المهم اللي درتنا فيه. المهم بان برجر تيجي زوين البنات. عندي هنا 450 ديال الدقيق مغربل بطبيعه الحال، 450 غرام هنا اللي غربلت. غندير واحد شويه ديال الملح، غندير واحد المعلقه ديال السنيده كيبان هنايا ولا ما تيبانش، خبيت لكم الضوء. معلقه ديال السنيده كما قلنا. غادي ندير المكونات ديالو بسيطه، ما فيش مكونات اللي هي كثيره وكيجي زوين. هنا عندي معلقه ديال الخميره وبيضات. هنا غندير واحد الكاس ديال الماء ديال العنبه. هذا الكاس اللي عندي كيعبر بحال القياس ديال كاس العنبه. هنايا عندي كاس الماء دافي وغندير فيه ربع ديال الزيت، ربع كاس ديال الزيت عبار كاس العنبه، ربع كاس. وما هنا راه ربع كاس اللي درت
عبرته بكاس د العنبه. هنا هذا راه بحال كاس د العنبه، غير درت ليه كاس د العنبه وعبرت بهذا. غنديرو واحد جوج ديال البيضات هكا. صافي هاد المكونات اللي كيكونوا عندنا انا غادي نمشي ندوزو في الماكينه، غنعجن بالماكينه ونعاود نرجع معكم. اللي بغى يعجن بيدي يعجن بيدي، انا غادي نعجن بالماكينه وغنعاود نرجع معكم. هنا معجن العجين راه ما زدتها والو، المقادير اللي وريت لكم كما كتشوفوا راه كتجينا واحد الشيء يعني كتلصق، كتجي بهذا الشكل هذا. صافي كنخليها تخمر تقريبا واحد نص ساعه ولا واحد ساعه الا ربع على حسب الجو. الا كان الجو بارد راه كتاخذ لنا شي الوقت، ساعه الا ربع تقريبا. الا كان الجو سخون راه نص ساعه غادي تخمر. صافي كما شفتوا كتجي بحال هكا، تلصق غير واحد شويه. غادي نغطيها وغادي نخليها تخمر. هنا من بعد ما خمرت العجين ديالنا كنحيدو منه الهواء اللي فيه وكنقسموه الى كويرات. وما غاديش نديرو البنات، ما ديروش الدقيق باش ما تقصح لكمش العجينه، باش يبقاو دوك لي همبرغر طيبين وزوينين. فاحنا غنستعملو غير الزيت، غنستعمل الزيت وغادي نحاول نقسمهم القياس اللي بغينا، يعني الخبيزات على قد لي همبرغر على قد، ولا تقدروا تعبروهم كاع الا بغيتو. انا غندير هنا غير هكا عشوائي، نقسمهم بطريقه عشوائيه كما كتشوفوا بحال هكا. صافي غادي نديرهم في واحد اللاطه، نديرهم في واحد اللاطه بحال هكا. تقدروا ديروهم تقريبا باش يجيوكم دي بامبرغر موين، تقدروا ديروهم يعني في الحجم المتوسط، تقدروا ديروهم 90 في العبار د الميزان، تقدروا تعبروهم على 90. انا كندير غير عيني ميزاني، يعني الواحد الا مولفش كيصايبهم يقدر يستعمل بالميزان، ولكن الا مولفه كتصايبيهم راه غادي تعرفي العبار اللي غادي ديري بلا ما تستعني بالميزان. صافي هنايا كنعاون بواحد الشيء ديال الزيت، لان العجين كما عرفتوا كيتلصق. هي ما نديرش الدقيق، كيجيو يعني مدقسين، كيجيو الا زدتي لهم باقي هذوك المقادير اللي درنا كيجيو مدقسين. من الاحسن نستعملوا غير الزيت. نزيد بقينا واحد شويه. هذا ما كيتلصقوش كاع بزاف، المهم غير اون فوا يتلصقوا لك ولا هذا دير الزيت، ما هما كاع ما كيتلصقوا ماشي بزاف. حاولوا غير نقادوهم هكا في اللاطه. تقدروا تغلفوا اللاطه بهذا البابي سويفي غيزيد، تقدروا ديروا غير ديروا غير شي ديال الدقيق اللاطه الا ما عندكمش ماشي مشكل. هاد لي بامبرغون طالعين ساهلين في الخدمه ديالهم، في المكونات ديالهم ما فيهم لا حليب لا زبده، فيهم غير ربع كاس تاع زيت كما شفتوا، فهما اقتصاديين وكيطلعوا زوينين. هذا هو المهم اننا النتيجه كتكون بحال هذوك اللي معجونين بالزبده
الزبده والحليب. صافي كنبقى على هاد الطريقه حتى كنكمل العجين ديالي كامل ونعاود نخليهم يخمروا. صافي انا غادي نكمل العجين ديالي وغادي نغطيهم ونخليهم يخمروا تقريبا واحد نص ساعه عاوتاني ونعاود نرجع معكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. حبيت نوريكم واحد الطريقه اللي عنده ليمون وبغى الهامبرغر ديالو، يعني البامبرغر ديالو يجي طالع واحد شويه، فكاينه واحد الطريقه كديري المول ديالك. نقرب لكم شويه. كديري المول ديالك هاد الطريقه كيجي فيه داك البرغر طالع، كتجي يعني كيجي بحال باش غادي نقول لكم. هنا الطاوه راه ما كتلصقش عندي، غندهنها غير بشويه ديال الزيت. صافي كديري بحال هكا، تقاديها في المول صافي وكتخليها بحال هكا وكتخليها تخمر. تقدروا ديروا لي مول صغار ولا لي مول كبار. هاد الطريقه كتجي واقفه، كتجي طالعه تطيب ونوريها لكم. هما بحال يعني غير هادي كتجي طالعه شويه بليمون. صافي غادي نحاول نكمل الطاوه ديالي. هادو تاع الليمون كيجيو لك غير خص يكون الليمون عندكم واجدين. تاع الليمون كتجي شويه طالعه لان فيها هاد السيركل، كتجي بحال ديك كيفاش غادي كتجي يعني. حتى هادو كيجيو طالعين، غير هادي ملي كتجي طالعه كتجي من الجناب، كتجي بحال قلتي فيها لي طاج. ما عرفت كيفاش غادي نقول لكم، عرفتي تطيب ونوريها لكم. صافي كنكمل البلاطو ديالي كاملو. درت لكم غير وحده ديال داك المول الساخن باش تشوفوا كيفاش. نكمل الطاوه ديالي نعاود نرجع معكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. هنا كتشوفي ما خمر لينا العجين ديالنا. غادي ناخذ باش يبان لكم، غناخذ واحد شويه ديال الحليب هنايا مع شويه ديال الصوجا. تقدروا ديروا صفر بيضه مع القهوه، وتقدروا ديروا الحليب مع شويه ديال الصوجا. الا درتي صفر بيضه مع القهوه كتزيدوا واحد شويه ديال الخل. صافي كندير واحد شويه ديال الصوجا. عرفتيني هذاك اللون زوين على حساب اللي عندكم، كل واحد شنو على حساب شنو عنده متوفر عنده في الثلاجه. صافي كندهن الكريصات ديالي. كندهنهم جوج خطرات، ندوز عليهم كاملين، نعاود ندوز عليهم على جوج خط باش يعطيونا داك اللون زوين. ندير لهم شي زنجلان من الفوق. فهاد الاثناء كيكون الفران سخون على 200 درجه. انا كندير الفوق والتحت، كنديرو على 200 درجه حتى كيسخن مزيان. ملي كتبي ندخل الطاوه كنقصو على 180 الفران ديال الضو. هو باش كنطيب الفران ديال الضو هو اللي كندير ليها الطريقه. المهم اللي عنده الفران ديال الغاز، هو راه كل واحد كيعرف كيفاش كيطيب الخبز ديالو. يعني الفران ديال الغاز راه كتشعليه غير من التحت حتى كيطيب وكتعاود طلعو يحمر من الفوق. كل واحد الطريقه باش كيطيب الخبز العاديه. هانتوما الطاوه الاولى، غادا ندهن الطاوه الثانيه باش ما نطوبوش عليكم وندير لها حتى هي الزنجلان. صافي كما قلت لكم وغادي ندخلهم للفرن. هنايا الطاوه الاولى من بعد ما خرجتها من الفران، فكما كتشوفوا راه كيجيو رطبين ومحمرين. اللون ديالهم كيعطي واحد اللون اللي هو زوين، بلا بيض بلا حتى حاجه. نتوما كما كتشوفوا راه باقي سخانين، تيبردوا. غادي نقطع معكم شي وحده كما كتشوفوا. هادو راه صغيورين شويه على الطاوه الاخرى. الطاوه الثانيه درتهم شويه كبار. انا جبدهم من الفرن ونوريها لكم.
غادي نقسم معكم وحده باش تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. فهي كتجي شيشه، كتجي قطنيه رطبه كما كتشوفوا. وحتى اللون ديالهم كيجي لون ذهبي اللي هو زوين. هنايا غادي نحيد معكم هذيك اللي درت في المول باش تشوفوا كيفاش قلت لكم كتجي طالعه. غير الشكل اللي كيكون مغاير بالنسبه اللي كانوا في المول ولا الا يعني مقرصه بلا مول، فالشكل هو اللي كيكون مغاير. اما يعني في الخبز كيجي كلشي بحال كلهم كيجيو قطنيين، كلهم كيجيو زوينين في المذاق. غير كما كتشوفوا هادوك اللي كيداروا في لي مول كيكونوا طالعين، كيعطيو هذاك الشكل بحال دوك لي بامبرغر اللي كيكونوا يعني في المخبزات اللي كيتباعوا في لي غون سيرفاس. كما كتشوفوا كيجي بهذا الشكل هذا، فهو كيجي زوين. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وتجربوا.